هناك مجلات باللغة العربية، وهناك مجلات أخرى باللغة الإنجليزية، وكذلك باللغة الأردية. وكون هذه الجامعة جامعة عالمية فلذلك تهتم باللغات الثلاث. إن هذه المجلة مجلة الدراسات الإسلامية بدأت تصدر من مجمع البحوث الإسلامية في عام 1965. فإن الإصدارات الأكاديمية والمجلات العلمية التي تصدرها الجامعات تعد مرآة للعقل الأكاديمي والعقل العلمي الذي تضمه الجامعات. فإن الجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد تحرص على تقديم العلوم الأكاديمية على نحو متصل بالأنشطة الثقافية والدعوية كذلك. يعتبر باكستان من أهم وأقوى وأكبر الدول الإسلامية، وهي الدولة الثانية التي أقامت دعائمها على كلمة الإيمان بعد دولة المدينة المنورة التي أقامها الرسول صلى الله عليه وسلم. باكستان بكثافتها السكانية التي تتجاوز 200 مليون مسلم، وبجيشه الذي يعد من أقوى 10 جيوش في العالم، جزء لا يتجزأ من الأمة الإسلامية. أدت الجامعة الإسلامية العالمية دورا عظيما في إقامة صلات وثيقة بين باكستان دولة وشعبا وبين سائر شعوب الأمة الإسلامية. تخرج في أروقة هذه الجامعة مئات من الطلاب الذين وفدوا إليها من أنحاء العالم، ونهلوا من مناهل العلم الصافية على أيدي أساتذة أجلاء ابتعثتهم إليها العديد من الدول والمؤسسات الإسلامية. يعتبر مجمع البحوث الإسلامية وأكاديمية الدعوة من أبرز مؤسسات الجامعة الموازية والداعمة لعالميتها ورسالتها في بث وعي شمولي عن الإسلام. رسالة الجامعة العلمية والثقافية لا تنحصر بين بناياتها الشامخة، وإنما تنقلها مجلات علمية ثقافية أدبية محكمة إلى العالم كله. المجلات التي تنشرها أو تقوم عليها الجامعة الإسلامية حقيقة هناك عدد من المجلات الهادفة والمفيدة والعلمية، وهي باللغات الثلاثة. هناك مجلات باللغة العربية، وهناك مجلات أخرى باللغة الإنجليزية، وكذلك باللغة الأردية. ما عدا الحلقات والسيمينارات والمؤتمرات العالمية التي يعقدها مجمع البحوث الإسلامية للتواصل مع العالم، يصدر 3 مجلات محكمة باللغات العربية والأردية والإنجليزية. فهناك مجلة في مجمع البحوث
يصدر 3 مجلات: المجلة الدراسات الإسلامية، وهذه تصدر باللغة العربية، وهناك مجلة إسلامي ستاديز تصدر باللغة الإنجليزية، وكذلك فكر ونظر هذه تخرج باللغة الأردية. وطبعا هذه اللغات ال3 يعني تغطي معظم أنحاء العالم، الناطقين بالعربية والناطقين بالأردية وكذلك الذين الناطقين بالإنجليزية، وكلها مجلات علمية محكمة. إضافة إلى ذلك هناك مجلة تصدر من أكاديمية الدعوة التابعة للجامعة الإسلامية، وهي بعنوان إنسايت. وفي كلية أصول الدين أيضا هناك مجلة حولية الجامعة، وهي أيضا قديمة وتصدر باللغات المختلفة، ليس لها لغة خاصة، بالعربية والإنجليزية. كذلك هي مجلة علمية محكمة، وهذا دليل على اهتمام الجامعة الإسلامية في هذه الجوانب العلمية المختلفة، ويشترك في هذه الباحثون من جميع أنحاء العالم، من مختلف أنحاء العالم يرسلون بحوثهم، ولكثرة البحوث التي تصل أحيانا يتأخر نشر البحث إلى العام أو أكثر من العام. مجلة الدراسات الإسلامية مجلة فصلية محكمة تبحث في الدين والثقافة والتاريخ والآداب، يتم تدشينها باللغة العربية. إن هذه المجلة مجلة الدراسات الإسلامية بدأت تصدر من مجمع البحوث الإسلامية في عام 1965، وصار عليها نصف قرن، 50 سنة، وقد صدر من هذه المجلة 50 مجلدا، وكل مجلد يحتوي على 4 أعداد التي تصدر كل سنة. وهذه المجلة أساسا أنشئت لتعريف علماء العالم الإسلامي بإسهامات علمية وفكرية لعلماء هذه المنطقة. فالمعلوم أن شبه القارة الهندية الباكستانية بما فيها باكستان، الهند، وأفغانستان، وبنغلاديش، فهذه المجلة أساسا أصدر لتكون جسرا فكريا وعلميا بين باكستان وبين العالم الإسلامي. تنشر المجلة بحوثا مبتكرة تناقش المسائل المتعلقة بالعلوم الإسلامية مع تعدد مجالاتها وفروعها، وتعرض الأفكار الأصيلة حول القضايا المعاصرة وحلولها المستمدة من تعاليم الدين الحنيف والنظرية الإسلامية واستمرارية تجربتها التاريخية. كما تعنى المجلة بعرض ما تطرح من أفكار على مائدة البحث العلمي في العالم الإسلامي، فالمجلة لم تكن منحصرة في إسهامات علماء باكستان، بل إنها توسعت بمرور الزمن، بحيث تعرض ما يقدمه الأساتذة والكتاب والعلماء من العالم الإسلامي من بحوث. أساسا هذه البحوث تعنى بمراقبة التقدم في العلوم الإسلامية والإسهامات العلمية التي تظهر من حين إلى آخر في هذه العلوم. كما تعنى المجلة بعرض الأفكار الحديثة لعلماء المسلمين ومفكريهم في معالجة القضايا الفكرية والمشكلات التي تواجهها الأمة الإسلامية في هذا الزمن، والتي تواجهها الإنسانية بصورة عامة، والبحث عن حلول إسلامية مستمدة من القرآن والسنة ومن التراث الإسلامي لهذه القضايا العصرية،
سواء كانت للأمة أو للإنسانية. وحينما نتكلم عن العلوم الإسلامية فنقصد بها كل ما يظهر من جهد علمي بصورة ثمرات علماء المسلمين وأفكارهم التي تتعلق بالقرآن والسنة، وكل الأفكار والعلوم والثمرات التي نتجت من التفكير المركز على هذه المصادر للدين الإسلامي، فيدخل فيها قضايا اللغة والأدب والفكر والمجتمع وما يسمى بالعلوم الاجتماعية والعلوم السلوكية. تهتم مجلة الدراسات الإسلامية بالبحوث التي تسعى إلى إحياء التراث الإسلامي الأصيل، ومن خلالها يتعرف الخلف على أمجاد السلف وأعمالهم العلمية وإنجازاتهم الفكرية والحضارية. ونحن كمسلمين مكلفون بأن نوجه نقدا إسلاميا إيجابيا على هذه العلوم كما قام به علماؤنا السلف في الماضي، أنهم لم يرفضوا أي نوع من أنواع المعرفة، بل إنهم استعملوا أسلوب النقد: خذ ما صفى ودع ما كدر. وهذه هي سياسة المجلة، أنها ترحب وتنشر على صفحاتها بحوثا للكتاب والعلماء المتخصصين والأساتذة الجامعيين التي توجه فيها نقد الأفكار الحديثة، سواء تتعلق بعلم السياسة أو علم الاقتصاد أو علم النفس أو علم الاجتماع. وفي نفس الوقت يأتي في هذه البحوث بيان واضح لموقف الإسلام من بعض النتائج التي وصل إليها الفكر الغربي الاجتماعي المعاصر. ونحن نشكر الله تعالى أننا حظينا في هذه المجلة بنشر إسهامات نبذة من كبار علماء هذا العصر، بما فيهم على سبيل المثال العلامة أبو الحسن علي الندوي رحمه الله، والشيخ محمد الغزالي رحمه الله، والأستاذ يوسف القرضاوي، الدكتور معروف الدواليبي، الأستاذ مصطفى أحمد الزرقاء، الدكتور إحسان حقي، الدكتور عبد الوهاب المسيري وغيرهم. أصدرت المجلة أعدادا خاصة لمواسم علمية وتاريخية احتفل بها مجمع البحوث الإسلامية، كعدد خاص عن الإمام أبي حنيفة وحياته وفكره وخدماته، وآخر عن الفردوس المفقود الأندلس. ولمجمع البحوث الإسلامية إصدارات كثيرة باللغات الثلاث ما عدا هذه المجلة العريقة وأخواتها. इदारा तहकीकात इस्लामी बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी, इसके ज़ेर एहतमाम 3 मजल्लात शाये होते हैं और गुज़िश्ता 50 साल से ज़्यादा का अरसा है जिसमें ये इदारा उर्दू, अंग्रेज़ी और अरबी में 3 तहकीकी मुजल्लात शाया करता है। अंग्रेज़ी में जो मुजल्ला शाया होता है उसका नाम है इस्लामिक स्टडीज़, जबकि उर्दू में फ़िक्र व नज़र और अरबी में दरासात इस्लामिया। مجلة إسلاميك ستاتيز تترجم رسالة المجمع إلى الناطقين باللغة الإنجليزية في العالم. अंग्रेज़ी का मुजल्ला इस्लामिक स्टडीज़ के अव्वलिन मुखातिब अंग्रेज़ी दुनिया है और वहाँ के आबाद
दानिश्वर और स्कॉलर्स हैं। لم تكن اللغة الأردية غائبة عن اهتمامات مجمع البحوث الإسلامية، فهي لغة باكستان والهند وكثير من بقاع العالم. مجلة فكر نظر يخاطب بها المجمع البيئة العلمية والأدبية في الشعوب الناطقة باللغة الأردية، وقد تميزت بتدشين أعداد خاصة عن السيرة النبوية وعن الأندلس. ادارہ تحقیقات اسلامی جیسا کہ اس کا قیام علامہ اقبال جیسے مفکرین کی فکر کا ایک جز رہا ہے، اور جب یہ ادارہ قائم ہوا ہے تو اس کے بنیادی مقاصد میں یہ بات شامل تھی کہ حکومت پاکستان کو مختلف قانونی اور فقہی مسائل میں علمی اور فکری سطح پہ رہنمائی دی جا سکے۔ اس مقصد کے لیے یہ ادارہ قائم ہوا، اور اس کے سربراہوں میں بر صغیر کے بڑے اہل علم شامل رہے ہیں، جن میں علامہ عبدالعزیز میمنی، ڈاکٹر فضل الرحمان جیسے صاحب نظر لوگ رہے ہیں۔ ادارے کے جو مختلف فکری اور علمی مجلات اس کی کتابوں کے علاوہ چھپتے ہیں تو وہ بنیادی طور پہ 3 زبانوں میں شائع ہوتے ہیں۔ انگریزی میں اسلامک اسٹڈیز ہے، عربک میں الدراسات الاسلامیہ ہے، اور اردو زبان میں فکر و نظر ہے۔ فکر و نظر کا آغاز 1963 سے ہوا تھا، اور ڈاکٹر فضل الرحمان جیسے صاحب علم ہی کی نگرانی میں یہ تینوں مجلات کا آغاز ہوا تھا۔ ابتدا میں یہ مجلہ مختلف ادوار میں ماہنامہ بھی رہا، لیکن اب جو ہے یہ سہمائی بنیادوں پر چھپتا ہے۔ شروع سے ہی اس مجلے کے مقاصد میں اور اس کا جو فکری اسپیکٹرم رہا ہے، اس میں عام طور پہ علوم اسلامیہ کے جتنے بھی شیڈز ہیں اس سے متعلق تحقیقی اور علمی مقالات اس میں چھپتے رہے ہیں۔ فلسفے سے متعلق، تصوف سے متعلق، تفسیر، حدیث، سیرت، معاصر فکر اسلامی، قدیم فکر، اور اس طرح کے جتنے بھی دیگر ڈسپلنز ہیں اس سے متعلق فکر و نظر میں مقالات چھپتے رہے ہیں۔ پھر اس مجلے کے اگر ہم آرکائیو پہ نظر ڈالیں، اس کی سابق ماضی کی تاریخ پہ نظر ڈالیں، تو بر صغیر کی کافی بڑی شخصیات کا علمی کنٹریبیوشن اس میں نظر آتا ہے۔ مثلا خود اس ادارے کے لکھنے والوں میں اگر ہم دیکھیں تو ڈاکٹر فضل الرحمان کی بڑی تخلیقی قسم کی تحریریں اس مجلے کا حصہ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اس ادارے کے ساتھ وابستگی رہی ہے ایک بڑی شخصیت تھے ڈاکٹر نظر الدین صدیقی، جو اصلاً حیدرآباد دکن انڈیا کے تھے، پھر یہاں پہ منتقل ہوئے، ادارے سے وابستہ رہے، تو ان کی تحریریں بھی اس مجلے کے صفحات کی زینت بنتے رہی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ہندوستان کے علماء میں مولانا شہاب الدین ندوی تھے، جن کا کام خاص طور پہ اسلام اور سائنس سے کنفلکٹ اور تصادم کے نتیجے میں پیدا ہونے والے مسائل کے بارے میں جو کچھ تھا، تو انہوں نے اس کے اوپر مقالات لکھے ہیں جو فکر و نظر میں چھپتے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا تقی عثمانی صاحب، سید صباح الدین عبد الرحمان جو دارالمصنفین سے وابستہ انڈیا کی ایک بڑی شخصیت تھے، ان کے مقالات چھپتے رہے ہیں۔ اس مجلے میں لکھنے والے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں ایم فل پی ایچ ڈی کے لیول کے، لیکن عام طور پہ ان کا جو تحقیق کا معیار ہوتا ہے وہ نسبتاً اتنا اعلیٰ سطح کا نہیں ہوتا، لیکن اس لیے ان کے مقالات کی جو منظوری ہوتی ہے وہ ذرا ایک مشکل مرحلے سے گزر کے ہی ہوتی ہے، کیونکہ ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ثانوی یا ثالث سطح کی کوئی تحقیق اس کے اندر نہ چھپے، یا کوئی ایسی چیز اس میں عام طور پہ شائع نہ ہو جو زیادہ ریپیٹڈ چیزیں ہوں یا جو دیگر جگہوں کے اوپر چھپی ہوں۔ تصدر الجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد مجلة علمية محكمة مرة واحدة في كل عام تدعى حولية الجامعة الإسلامية العالمية. فإن الإصدارات الأكاديمية والمجلات العلمية التي تصدرها الجامعات تعد مرآة للعقل الأكاديمي والعقل العلمي الذي تضمه الجامعات، والجامعات هي الذخيرة الاجتماعية العقلية لكل دولة ولكل أمة. وأحسب أن قوة المجلات والإصدارات العلمية التي تصدرها جامعاتنا ستكون دليلا على قوة الحركة العلمية نفسها، كما أن ضعف هذه الإصدارات العلمية وضعف محتوياتها ومقالاتها وبحوثها يدل على
حالة غير مرضية للعقل العلمي في بلادنا. وحولية الجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد هي إحدى المجلات التي تصدر هنا وهناك، ولها امتيازاتها الخاصة التي ربما يرجع بعضها إلى الجغرافيا، أعني المكان الذي تصدر فيه، ويرجع بعضها إلى الحرص على حسن إخراجها وحسن تصميمها وعلى توفر الشروط العلمية فيما تنشره. أما الناحية الأولى وهي الناحية الجغرافية، فالمجلة تصدر في إسلام آباد، هذا الجزء المهم من العالم الإسلامي، إلا أنه ليس ناطقا باللغة العربية. فالجامعة الإسلامية نفسها تمثل رئة عربية أو لسانا عربيا ناطقا في هذا الصقع غير العربي، ولكنه غيور على دينه وغيور على إسلامه، ويمثل رصيدا مهما للعالم الإسلامي بشكل عام من كل الجهات والنواحي، من الناحية البشرية ومن الناحية الجغرافية ومن الناحية التاريخية إلى غير ذلك. فكون المجلة لسانا ناطقا، والجامعة أيضا كونها لسانا ناطقا في هذا الصقع أو هذه المنطقة يعطيها تميزها، لأن الجو جو يعني من الناحية اللغوية يسير في طريق آخر، فاللغة الغالبة هنا هي اللغة الأردية إضافة إلى لغات أخرى محلية واللغة الإنجليزية أيضا. فتبدو اللغة العربية هنا والمجلة التي تصدر بها يبدو لها معنى مهم في أن يكون اللسان القرآني موجودا وبهذه القوة التي يحرص القائمون على المجلة على أن تكون في مستواها. فحولية الجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد صوت ناطق بالعربية تنشر الحولية البحوث والمقالات والآراء العلمية في مجال الدراسات الإسلامية مكتوبة بالعربية أو الإنجليزية. وقد شرفت بالعمل في إدارة وتحرير حولية الجامعة الإسلامية العالمية منذ نشأتها سنة 1993. تحرص الحولية على نشر البحوث العلمية التي تتسم بالأصالة والابتكار وتضيف جديدا إلى العلم والفكر. أما من ناحية المحتوى الذي تحتويه المجلة، فالجامعة الإسلامية العالمية هي جامعة متنوعة الاختصاصات والكليات، ما بين كليات شرعية تدرس علوم الشريعة الإسلامية في كلية الشريعة، الفقه والأصول إضافة إلى القانون، ثم كلية أصول الدين التي تدرس فروع الدين المختلفة من التفسير والحديث والعقيدة وغير ذلك، إلى كلية اللغة العربية التي تدرس علوم اللسان العربي وآدابه. يضاف إلى هذه الكليات أيضا كليات عملية وكليات في العلوم الإنسانية وكليات في بعض الأكاديميات المتخصصة مثل أكاديمية الشريعة وأكاديمية الدعوة. فلدينا في الجامعة مساحات شاسعة من المعارف التي نهتم بها، وبالتالي المجلة مرصودة لكل هذه العلوم. قد لا تأتينا في كل هذه التخصصات بحوث ودراسات، لكن المجلة مفتوحة لكل التخصصات التي تدرس فيها سواء في جامعتنا أو في الجامعات الأخرى. كما أن المجلة أيضا فيها جزء باللغة الإنجليزية أيضا، وهذا الجزء الإنجليزي قد يكون ضامرا في بعض الأحيان وقد يختفي في أحيان أخرى، لكننا نحرص أيضا على أن يكون هناك جزء بالإنجليزية وإن كان صغيرا، تعبيرا عن طبيعة الجامعة التي تعد العربية لغتها الأساسية ثم تضاف الإنجليزية كلغة أساسية أيضا، ولكنها مساعدة للغة العربية. على أي حال المجلة صوت ناطق نسعى إلى يعني وصوله إلى الباحثين في كل أنحاء العالم، ونحن ننشر بحوثا لباحثين من داخل باكستان ومن خارجها. هناك باحثون كويتيون وباحثون قطريون ومصريون وسعوديون أو من أنحاء مختلفة من العالم ينشرون بحوثهم في هذه المجلة. مجلة معيار تعتبر من أبرز المجلات الأدبية المحكمة باللغة الأردية في العالم. يشرف على إصدار هذه المجلة قسم اللغة الأردية في الجامعة الإسلامية العالمية. उर्दू की जो मुश्किलात हैं उर्दू को अडॉप्ट करने की, उसको अख्तियार करने की,
ان مشکلات میں اصطلاحات اور مشکل معنی کو بہت آسان طریقے سے اردو میں پیش کرنا کہ اس کی اہمیت بھی رہے، یہ دو چیزیں اردو مضامین میں آتی ہیں اور آنی چاہیے۔ تو اردو مضامین کے جس مجموعے کا نام معیار ہے، تو ان مضامین میں وہ تمام جو ضروریات ہیں وہ پوری کی جاتی ہیں۔ اصطلاحات کو ترجمہ مضمون نگار اصطلاحات کو ترجمہ کرتا ہے، مضمون نگار جو ہے اس موضوع پر طبع ذات سوچ بھی پیش کر سکتا ہے اور کرتا ہے۔ تو اردو میں سوچنا جو ہے یہ اس معیار کے پیش کرنے کی سب سے بڑی توجیہ ہے۔ معيار مجلة متخصصة في الأدب والنقد الأدبي يشترك في بناء صرحها العالي كتاب ومفكرون من أنحاء العالم۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے تحقیقی مجلہ معیار جو شعبہ اردو کلیہ زبان و ادب سے تقریباً 2009 سے شائع ہو رہا ہے اور ابھی تک بالترتیب اپنے ٹائم پہ آ رہا ہے، اور اس کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ اس میں تحقیقی مضامین انڈیا سے، ایران سے، کینیڈا سے، مختلف ممالک سے ہمارے پاس آتے ہیں اور اسے ہم یہاں سے پیر ریویو کروا کے بھیجتے ہیں۔ أكاديمية الدعوة أكثر المؤسسات التابعة للجامعة تواصلا مع المجتمع الباكستاني، لها أنشطة تنموية لقطاعات مؤثرة في المجتمع كالقضاة والمحامين والأئمة والخطباء، كما أن لها يدا طولا في نشر الكتب الدعوية باللغات المختلفة، ولا سيما للأقليات الإسلامية في العالم۔ للأكاديمية مجلة باللغة الإنجليزية تدعى إنسايتس، وأخرى باللغة الأردية تدعى مجلة دعوة، وهي تنقل أهداف الأكاديمية ورسالتها إلى الناطقين باللغة الأردية۔ ماہنامہ دعوہ جو ہے یہ 1994 عیسوی میں اس کا آغاز ہوا۔ ڈاکٹر محمود احمد غازی مرحوم اس کے جو ہے پہلے ہمارے مدیر اعلیٰ تھے، گویا سے جو ہے وہ شائع ہوتے 22 سال ہو چکے ہیں۔ اس کا بنیادی مقصد تو عام پڑھے لکھے لوگوں تک دعوت کو پہنچانا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ٹریننگ کے مختلف پروگرام سال بھر میں کئی ایک پروگرام ہوتے ہیں، ان کے شرکاء سے ایک رابطے کی صورت تھی۔ تو ان 22 سالوں میں ہم نے الحمدللہ بہت سارے خصوصی نمبر بھی شائع کیے، جس میں علامہ اقبال پہ جو ہے وہ تقریباً 4 یا 5 نمبر شائع ہو چکے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی تقریباً 5-6 اور خصوصی ہمارے نمبر شائع ہوئے ہیں۔ اس میں تقریباً قرآن، حدیث اور اسلامی تاریخ اور اس طرح کے دیگر موضوعات پر مضامین شائع ہوتے ہیں۔ la